15 جنيه يعني ده ب 90 جنيه. رجعها ورا والنقطه طالعه قدام. الست على بعض ب 90 جنيه. حد عايزهم ب 80 70 جنيه. حد عايزهم 60 جنيه. حد كام؟ 50. حرام عليك. ميمي والله العظيم 3 بحدها لك ب 90 ولا 80 ولا 60. اللي هيطلع 40 جنيه خد من الراجل اهو صاحبي هاتها بالمعنى. انا معاك انا معاك 10 جنيه. اقسم بالله ما قادر، انا مش قادر اقسم بالله يا بط كنت خليها معاها. مفيش حد وراك يا صاحبي، انت بتزقنا. مفيش حد زقك، مفيش حد زقك، مفيش حد جه جنبك اصلا. انا هتقلب على وشي واخد الراجل ده. يا عم مفيش حد ورايا اصلا عشان انا ازقك. بتزقني ورا، مفيش حد ورايا اصلا. بقول لك مفيش حد واقف اصلا، فاضيه ورايا. مش انا وربنا. عايز كيس بالتاني. كيسه بالله. لا مش هي مش هي. يلا بينا. كله لعب. يلا امشي. خد عبده عبده على جدعان. اللي هيزقها زقها. بس ما حدش يزعل يا جدعان. اللي هيزقها زق كبير بقى صغير. مش قاعد نحترم الناس اللي عايز تحترم نفسه. اه والله. يا ابني ميمي وريني كده عبده بقول لك ايه؟ عم ميمي اهي. عبده تابع دول. وعليهم بلطويه حبيبي يا عم رد عليا يا عم. زقني خلي بالك. لا انت بتزقني حبيبي. خدت كتف اهو وربنا ما زقيت. بقول لك حول الله يا رب. حبيبي حتى الضحكه بتاعت بود. عم ميمي خد اهو. يا باشا خد
هو يا عم هو ايه ده الشمال عم ميمي محدش يسوق يعني عليك يا مفلس ايوه 120 لا دي كانت البتاعه دي المكعبات عم ميمي كيس عم ميمي انت مش مركز على الصوت. انا كنت عايز امير شايف عم ميمي بالله عليك امير عندك شاحن عندك عايز تشحن اي حاجه البتاع ده مش بص يا باشا ده باور بانك يا باشا انزل من تحت بيتباع ب 110 وده ب 120 جنيه ده لو ما اشتغلش ب 20 ممكن يشتغل اضافه بص يا احمد تجيب له وصله البتاع ده جديد جدا وده اللي هو بيقول لك عليه يا احمد كام فولت طيب؟ كام ده؟ ب 100 والنبي يا اخي بعد اذنك لو سمحت بعد اذنك 10 فين الشفاف ده؟ الشفاف ده فين؟ اسمع بقى جديد عشان تستفاد يا اختي لو عايز تتكلم مع انا كنت تعبت كده ما تعديش من البتاع ده فيها 25 يعني الاثنين ب 220 جنيه ولا 230 جنيه صلي على النبي ما انت ممكن تاخده ما تلاقيش جه على الشاحن بتاعك تجيب له وصله ماشي تاني انت يعني امشي انا اروح اطلع بره انا عايز اخلص يا عم 10 جنيه ليه؟ عشان يعدي الكلام يا احمد ماشي ابو حميد على عسل ادي ده ب 110 بقول لك ايه ما عندناش على بعض صلي على النبي عامله كام دي يا احمد حتى عايزهم 50 جنيه حتى عايزهم 50 40 جنيه حتى عايزهم بقول لك ايه والله ولا 50 ولا 40 اللي هيطلع 10 جنيه هديله انا ميمي اديك قلت ولا صاحبي ولا صاحبي ولا ميمي ولا باهي يا كمان كده يا ميمي يا ميمي عم انت واقف كده ما تاخد مننا يا عم يا ميمي يا عم ميمي يا عم